هذه بس البداية يا اخوان، لسه موجود غدا وعشاء راح نشوف بعد شوي. طب جماعة الشوكة والسكينة هاي الأمور ملهاش علاقة لا بشوكة ولا بسكينة. أنا مش عارف كيف ممكن في يوم من الأيام استغنى عن اللحمة صراحة. ممكن أعمل دايت لحمة عادي جدا يعني، لحمة ورز. يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتوا بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. اخيرا راح نبلش السلسله اللي وعدتكم فيها، وهي سلسله الاكل العربي في اسطنبول. راح نزور عده مطاعم لكل جاليه عربيه. خلينا نحكي راح يكون فيديو، يعني الجاليه الليبيه لها فيديو، الجاليه الفلسطينيه، الجاليه العراقيه، وهكذا بناء على طلبكم طبعا. وراح نعرفكم على مطاعم كثير في اسطنبول لحتى تزوروها خلال زيارتكم لإلها. لهيك لو اول مره بتشوفنا لا تنسى الاشتراك بالقناه، تعمل لايك للفيديو، تنشر الفيديو في كل مكان. خلونا نبدأ. طبعا في البداية كوني فلسطيني أكيد راح نجرب مطعم فلسطيني في البداية، مشان هيك اجينا على مقهى ومطعم العربية، واللي يعتبر واحد من المطاعم اللي بتقدم الأكل الفلسطيني في اسطنبول. راح ندوق عندهم الفطور وراح ندوق عندهم المسخن، بالإضافة كمان راح نجرب المنسف على الطريقة الفلسطينية. خلينا نقول راح نفوت لجوا ونجرب الفطور وننقل لكم الصور. من الشغلات الحلوة في المطعم يا اخوان هو الديكور، زي ما انتم شايفين ديكور عثماني تقليدي ورائع جدا صراحة. الجلسة هون مش بس للأكل، بالعكس انت ممكن تتصور وتاخذ صور تذكارية في هذا المكان. والأهم من هذا كله هو هذا الكرسي، كرسي السلطان، يعني بإمكانك تجلس هون تاخذ صور، بالإضافة كمان للزوايا والرسمات هاي. يعني توكلتوا على الله، هاي من أهم الصور الموجودة بهذا المكان. يعني كل اشي بصراحة معمول بدقة وحرفية عالية. وطبعا حاليا زي ما انتم شايفين وصل الافطار. هذا افطار فلسطيني تقليدي يا اخوان، خلينا نقول. يعني موجود الحمص، موجود الفول، موجود الشكشوكة، بالاضافة كمان للفلافل. يعني كل الشغلات موجودة، في اجبان، في مرتديلا، في زيتون، في لبنة، في يوسف صباح الخير. اول شيء لا، هذا افطار عادي، يعني موجود منه في تركيا وموجود منه في باقي الدول العربية، ولكن هذا على الطريقة الفلسطينية. ما شاء الله. راح ندوق وتحكي لنا رايك. مهم جدا اعطيني رايك كيوسف ليبي يقول لي رايه بالاكل الفلسطيني. عشان نبدا طبعا نروح للخبز فورا. نقول بسم الله. انا شخصيا راح اروح على الشكشوكه على طول. اكيد حضرونا في الفيديو الماضي يعني الحمص. يلا انا ولدت من الحمص انا راح رايح للشكشوكه. اتمنى تسمع. يا جماعه اللي ما جرب الفطور الفلسطيني لازم يجرب. شو رايك بالحمص مبدئيا؟ خلينا نقول بصراحه إيه؟ اجمل من الحمص المره الاولى والله. يعني تحسه هيك يعني اطرى من الاول، يعني طعمه لذيذ بصراحه. هذا يكون طازه يا يوسف، هذا تو معمول يعني. ايوه يكون هيك. هاي الفكره. يعني جربت حتى مطاعم ثانيه بس واضح انه شيء جديد هيك نظيف يعني. والله دوق الشكشوكه، ولا انت ما تاكل شكشوكه؟ في ليبيا ما ياكل شكشوكه. انا بقول برضه واحنا الفطار الصباحي لازم شكشوكه. انا غيرت، حبيت نجرب الشغلات الثانيه بس بامانه. الحمص والفول يعني يفوزوا بصراحه. هذه بس البدايه يا اخوان، لسه موجود غدا وعشاء راح نشوف بعد شوي. طب بيتين هون. احنا بليبيا نعمل فول بس مش بالطريقه هاي. هون الفول بيكون بالزيت، يعني فول وزيت مع بعض. فول مدمس يقول مثلا، صح؟ يعني هذا فول غزاوي احنا نسميه، مطحون يعني. ايوه، مع طحينه وحمص، يعني بدون مجاملات ان الفول والحمص الغزاوي يفوزوا كاحسن فول وحمص بصراحه يعني. ايوه بدك تعملنا مشاكل انت. هم اللي جربتهم انا في حياتي، ما جربت حاجه لونها بيض. انت عارف الشيء هذا؟ ايه بس انت اللي غصبت علي. ايه. اول مره صورنا كان في فلافل غزه، فيديو سابق يعني. يوسف قال لي لا ما ناكل احنا اي شيء ابيض. يا يوسف يهديك يرضيك جرب الحمص. طب ما بديش يا عم، جرب، عاود جرب يعني. ومن وقتها يعني اي مكان يكون فيه فلافل وحمص يطلب حمص. ادمنت عليهم بصراحه. مرتديلا
معمولة بشكل جميل. وطبعا زي ما انتم شايفين انجزنا صراحة، يعني هذا فطور، هاي البداية زي ما حكيت. لسه بعد عنا مسخن، المسخن لازم تكون اجانس، يعني لسه بكرتونتك ما اكلت اي شيء، ولكن ان شاء الله ننجز يعني. ولا وبعد المسخن كمان في منسف. الله العظيم. شو المسخن؟ متخيل يا ابني؟ ها؟ شو المسخن؟ مسخن دجاج وبصل وسماق وخبز، موضوع كبير. اصبر حنصبر. فالحمد لله فطور يعني عن جد والله يا اخوان. شغل بيتي الحمد لله على كل حال. خلينا نشوف الوجبة اللي بعدها. تقدرون. طبعا زي ما انتم شايفين وصل لمسخن يا اخوان، مسخن فلسطيني شغل بيتي اصلي على العادي كشكل، شكل شغل بيتي. الطعم هو اللي راح يحسم الموضوع. يعني عن جد انا متحمس. شو رايك يا يوسف؟ تحمسنا كثير. يوسف ليبي يا اخوان وما عنده اي تجربة مع المسخن. جاهز؟ امورك جاهزة؟ انا جاهز. تفضل حبيب. نقول بسم الله. انا طبعا مشكلتي مع الاوراق مشكله، بحب الصدر ولكن في المسخن اشو مالي على المنسف اليوم ما بعرف. اوكي الخبز هيك، هذا مهم جدا يا يوسف. ايوه شايف هذا مهم جدا، مفيد للرجيم صح؟ امورك طيبه يعني. اي رجيم يا ابني، يا ابني اي رجيم. قول بسم الله. خبز هيك بدون اي لحوم. يلا بسم الله. المهم جدا انه يكون الخبز مشرب منيح يا اخوان. اذا كان الخبز مشرب منيح ومش ثقيل فانت امورك طيبه. بضل عندنا شو موضوع ان نجرب الدجاج. الدجاج اذا مطبوخ منيح يا سلام يا سلام. يا رب اللهم صل على النبي. صحيح جماعه الشوكه والسكينه، هاي الامور ما لهاش علاقه لا بشوكه ولا بسكينه. ايدك اذا ما استخدمتها ما راح تاكل وما راح تنبسط بالاكل. ست بيت اللي عامله هذا الاكل تحديدا، يعني ما تفكر انه شيف. صراحه في بعض الاحيان الشيف يتفوق، ولكن في هاي الاكلات التقليديه اللي احنا بنحكي عنها اكلات قديمه، اكلات تراثيه تاريخيه، لازم ست بيت اللي تعملها بكل صراحه. طبعا بالنسبه للاكل هذا عشان تطلبه قبل بساعتين على الاقل، يعني من جيتك على المطعم قبل بساعتين تطلب الاكل اللي بدك اياه. تمام. شغله ثانيه بخصوص السمك، في سمك عندهم سمك فلسطيني اصلي مع صياديه ودنيا وامور في التوب، قبل في يوم بدك توصي على هذا السمك. طبعا بدي احكي شغله بخصوص الصدر. طبعا الناس اللي بتطبخ الصدر باي طبخه معينه دائما بكون ناشف وثقيل، لكن في المسخن لما بينطبخ بالزيت وبالبصل وبعد هيك يتحمر بالفرن كمية النشفان اللي فيه بتهدى شوي، ما بتبقاش ثقيلة، ما بتبقاش يعني ممكن لو كلت قطعة كبيرة تاكل صدر كامل ما راح تشبع وتشعر بالشبع. يعني نقول بسم الله مرة ثانية. طبعا بالنسبة للمسخن يا اخوان كأكلة فلسطينية تستخدم في الشتاء، يعني هي أكلة شتوية بالمعنى الأصح، ولكن صيف شتاء ما بتفرق كتير لأنه يعني دجاج في النهاية. فعليا أنا محتاج أنام. بصراحة دخت. أنجزنا. يعني أنا لأول مرة صدر دجاج بالحجم هذا بكامله كامل مع ورك، يعني الحمد لله ما بديش حد يحسدني، ولكن أنجزنا. إنجاز. كمنسف حكيت لكم شغل بيتي. شوف صدق. أنا قبل يومين ثلاثة كنت في المكان هذا، غديت عندهم كان رز ودجاج برضه، بس كان أوزي. وللأمانة يعني الأوزي اللي دقته بهذا المكان يمكن ما دقته بغير مكان. فعليا قديش ممكن نجرب أوزي شغل بيتي شغل، لكن فعلا خصوصا إنه مفلفل مع لحمة بخلاف الدجاج، فكان إشي خرافي جدا. اللي بدي أحكيه بخصوص المطعم، الناس اللي موجودة في اسطنبول وحابة تاكل أكل بيتي
زي ما حكيت تكلموا المطعم قبل بساعتين، موجود في منطقة السلطان أحمد. راح احط لكم اللوكيشن بالوصف لحتى توصلوا لإله وتجربوا الأكل البيتي الصح في اسطنبول، تحديدا الفلسطيني. وطبعا اخر اكل بهذا الفيديو واللي هي المنسف. كتير راح يستغرب منكم انه المنسف اردني ولا فلسطيني. لا، المنسف اردني يا اخوان، ولكن في منسف فلسطيني برضه. المنسف الفلسطيني بيبقى اخف بكتير من المنسف الاردني. الناس اللي جربت المنسف الاردني في الاردن بيعرفوا انه المنسف الاردني ثقيل، يعني ممكن بعد ما تاكل المنسف فورا تنام. لكن المنسف الفلسطيني بيبقى اخف شوي، وانا يعني اصريت ان انا اجرب المنسف بهذا المكان، لانه كثير من الناس اللي بيجوا اسطنبول دائما بيحكوا لي يا صدام بدنا نجرب المنسف، وين بتنصحنا؟ فراح نشوف هون واحكي لكم اذا فعلا المكان المنسف فيه عالمي ولا لا. انا كثير في فيديوهات جربت المنسف في اسطنبول، ولكن راح اجرب هون واحكي لكم رايي ونقول بسم الله. يوسف تفضل. بعد ما سخنا ونسخن اي منسف، حط جميل، حط جميل من هذا. ايه طبعا المنسف سخن جدا لانه جاهز وقتي، وزي ما حكيت دائما اذا بتيجوا المطعم قبل بساعتين تتصلوا في المطعم لحتى يجهزوا لكم الوجبه اللي بدكم اياها. في وجبات كثير راح احكي لكم اياها فيما بعد، واحط لكم المنيو كمان. لحد الان اللي عجبني بهذا المطعم انه الشغل شغل بيتي عن جد. يعني جربت مطاعم كتير وفي يعني شيفز كتير محترفين صراحة. يعني في غالب الأحيان الشيف الرجل في المطاعم تحديدا بكون محترف، لكن انك تلاقي مطعم فيه ست بيت بتطبخ، فهذا الشيء راح يخليك فعلا تزور المكان، وهذا اللي بيتميز فيه مطعم ممخة العربية. هذا الطعم الشيء هذا يعني. المنسف يا اخوان مهم جدا للناس اللي بتحب الرز والاكل. المنسف كيف بدي اقول لكم، انا تحب اللي بيحبوا الرز واللبن، المنسف قريب للاشي، ولكن الجميد مختلف تماما عن اللبن. خلينا نقول اثقل صراحه من اللبن. يعني لو كلت منسف تاكد لو مش مدمن منسف ومش متعود راح تنام فورا، واغلب المتعودين بيناموا برضه. بعد المسخن خلاص سخنت انا. سخن مين يا ابني؟ المسخن خلص زمان، هذا منسف. بعد اللي صار في المسخن سخنا. اللحمة عالمية. أنا مش عارف كيف ممكن في يوم من الأيام استغنى عن اللحمة صراحة. ممكن أعمل دايت لحمة عادي جدا، يعني لحمة ورز. صراحة شيء خرافي. اليوم أبهرتني يا صدام بصراحة. يعني من جابك أبهرك يا رجل. يعني نقدر نقول الحمد لله أنجزنا بشكل كبير، يعني تلتين خلصنا عليهم. طبعا اليوم ماكلين مسخن، ماكلين منسف، ماكلين فطور، كمان ظبطنا الامور بشكل عام. لكن اللي بدي احكيه بخصوص المطعم، الاكل زي ما حكيت نفس ست البيت، الاشي مميز. حتى شعار المطعم، يعني لو جيتوا على المطعم تلاقوا مكتوب على الباب بنفس ست البيت. يعني الاشي مميز. المسخن كان رائع جدا، جوسي، وهذا الشيء اللي لازم يكون بالمسخن. اذا كان ناشف ما راح تقدر تكمل. بالنسبة كمان للمنسف، يعني الجميد زي ما حكيت مش ثقيل، معمول بالنكهة الفلسطينية، خفيف، مش راح تنام. اي نعم راح تحس بحرارة رهيبة جدا، ولكن طيب. اللحمة كمان مستوية على الأخير. الفطور اللي كان جاي على مزاجي بشكل كبير، لأنه هذا فعلا فطور فلسطيني. الشكشوكة هذه شيء أساسي في الفطور الفلسطيني، الحمص، الفول، الفلافل. اللي بدي أحكيه بشكل عام، المطعم كمطعم فلسطيني يستحق الزيارة ويستحق التجربة. وخلال زيارتكم احكوا لنا، الناس اللي زارت المكان يحكوا لنا في الكومنت شو رأيهم بالمطعم. وبهيك بكون وصلت للنهاية. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تعملوا لايك للفيديو، تنشروا الفيديو في كل مكان. نشوفكم الأسبوع الجاي فيديو جديد. سلام.